الممثل محمد خساني يفجرها، يقول أن بلماضي لا يريد مغادرة المنتخب الجزائري ليس طمعا في المال، بل لأنه عرف حقيقتهم وكانوا يريدون إقالته قبل كأس إفريقيا. السلام عليكم جماعه. جماعه راهم يقولوا لنا زعما باش يوسخوا صوره بلماضي، بلماضي طماع و demanda دراهم وكاع. Non، بلماضي دار لهم امور تعجيزيه parce que على باله المخطط تاعهم، هو راه باغي يقعد parce que la Coupe du Monde راهي في الجيب. حنا اللي ما على بالناش رانا مكلاسين الوالا في ال groupe تاعنا، وهاد التصفيات vrai سهله هاد الخطره، ماشي كيما الخطره اللي فاتت match barrage وال groupe سهل. بلماضي راه عارف بلي غادي يفوت la Coupe du Monde، هو عارف المخطط تاعهم اللي هو راهم دا يجيبوا واحد، هذاك الواحد من يجيبوه يكاليفي la Coupe du Monde parce que سهله، parce que l'équipe nationale تاعنا كون نرسلوهم بلا entraîneur غادي يروحوا la Coupe du Monde. هما لا، يجيبوا واحد اخر باش ينسبوا التاهل والنجاح ليهم، يقول لك شتو خير بلماضي، جبنا لكم واحد خير بلماضي، باش يبينوا بلي بلماضي ما كان والو. Alors بلماضي فاق بالمخطط تاعهم وراه باغي يقعد malgré que صعيبه، على بال بلي ما يخلوهش، mais بالك mais ماشي طمع في الدراهم، هذه هي. نعود الآن إلى يوتيوبر هشام في العارضة على منصة يوتيوب، يفضحهم ويكشف المخطط. المدربين اللي راهم اقترحهم وليد صادي، ونعطي لكم الحقائق وحقيقة الاتصال بزيدان، حقيقة الاتصال برونار، وحقيقة الاتصال بوليد حليلوزيتش. نعطي لكم كاع التفاصيل تاع التفاصيل. كان مخطط من الاول، و déjà هاد المدربين وقتاش هضرتوا معاهم؟ Déjà اصلا بلماضي مازال ما استقالش، وقتاش هضرتوا معاهم؟ كيفاش اليوم خسرنا، غدوه من ذاك طرحت الاسماء كامل؟ يعني كنتم موجدينها à l'avance، ما تقنعنيش. نبدا لكم بالتفاصيل ونروحوا حتى نوصلوا للمدرب اللي راهو من الاول دايرينه في راسو. هادو كاع راهم يغطوا الشمس بالغربال، لان المخطط تاعهم كنا كاشفينه قبل ما يصل. واش قلنا؟ يشدها وليد صادي، خروج بلماضي من الدور الاول، تصفيه كاس العالم يلعبها بكل اريحيه. روحوا شوفوا الفيديو اللي درته عنده اكثر من 4 شهور. تصفيه كاس العالم يلعبها بكل اريحيه، لان تصفيه كاس العالم تفيدهم هما، لان راهم حابين يروحوا بلا جمال بلماضي الى كاس العالم. ومن بعد واش يديروا؟ يخلوه كاس افريقيا، يضربوه، يوجدوا له ناس dégage بلماضي، ومن بعد يجيبوا حليلوزيتش. هذا المخطط كاع تكلمنا عليه، وهذا اللي راهم يهضروا عليهم زيدان ما زيدان كله تمويه باش هما مرغومين يمشوا في المخطط تاعنا. قلنا باللي يشدها صادي، جمال بلماضي يخرج من الدور الاول ويبعثوا له ناس dégage بلماضي. صرات ولا ما صراتش؟ صرات ولا ما صراتش؟ صرات. يعني مشاو في المخطط اللي احنا قلنا هذا هو المخطط تاعهم، وصدق صح المخطط تاعهم بحرف بحرف، ومن بعد يجيبوا.